Declaración de la Renta او المحاسبة مع وكالة الضرائب بدات نهار 8 شهر 4 2026 وغادي تسالي نهار 30 شهر 6 2026. هنا وكالة الضرائب يعني Agencia Tributaria غادي تحاسب مع جميع المواطنين اللي عايشين هنا في اسبانيا وخدموا في سنة 2025 على الدخل ديالهم. اما انت غادي ترد واحد القدر ديال الفلوس لوكالة الضرائب، او العكس، وكالة الضرائب غادي ترد لك واحد القدر ديال الفلوس. هنا هاد العملية ديال انا نرد لوكالة الضرائب او وكالة الضرائب ترد ليا عندها علاقة مباشرة مع la IRPF، الاقتطاعات اللي كانت كدير لك الشركة العام كامل. هاد الفلوس هادو كيمشيو لوكالة الضرائب. في حاله الا كانوا الاقتطاعات طالعين فبطبيعه الحال وكالة الضرائب هي اللي غادي ترد لك الفلوس، اما الا كانوا الاقتطاعات نازلين فانت اللي غادي ترد لوكالة الضرائب الفلوس. في هذا الفيديو هذا غادي نديروا عملية ديال Declaración de la Renta 2025، وبطبيعة الحال غادي ندخلوا الكرا بحكم ان مجموعة كبيرة من المهاجرين المغاربة اللي عايشين هنايا في اسبانيا كارين ديور وعندهم الحق يديروا واحد deducción، يعني واحد التخفيض، بمعنى ان هذاك الكرا اللي كيخلصوا شهريا عندهم فيه واحد التخفيض اللي غادي ترد لهم وكالة الضرائب. بلا ما نطول عليكم بدينا. اول حاجة غادي ندير، غادي نمشي لل buscador جوجل وغادي نكتب ال Renta 2025 2025. ال link الاول اللي غادي يخرج ليا غادي نكليكي عليه، وهنا غادي نمشي Servicio Tramitación del Borrador Declaración Renta، غادي نكليكي عليه. هنا غادي يعطيني opciones باش ندخل باش ندير عملية ديال Declaración de la Renta. يمكن لي ندخل بال clave móvil، يمكن لي ندخل بال certificado digital او DNI electrónico، يمكن لي ندخل بال número de referencia. مادام انا كندخل ديما بال certificado digital، لكن مادام ان مجموعة كبيرة من المهاجرين المغاربة اللي عايشين هنايا في اسبانيا ما عندهم ال certificado digital، كذلك ما عندهمش clave PIN، وديما كنصحكم ديروا certificado digital وديروا clave PIN وتانستاليهم اما في الموبيل او في ال ordenador. هاد المرة هادي غادي ندخلوا بال número de referencia. Número de referencia يقدر يدخل بها اي واحد، vale، اللي ما عنده certificado digital واللي ما عندوش DNI electrónico واللي ما عندوش clave PIN يدخل بال número de referencia. انا غادي نوريكم كيفاش تدخلوا وديروا ال Declaración de la Renta او ديروا مجموعة من الحوايج في Agencia Tributaria فقط بال número de referencia. غادي نكليكي عليه. هنايا خصني ندير ال DNI ديالي، vale، طلب ليا ال DNI ديالي. وغادي ندير هنايا، غادي نجي لهادي وغادي ندير no tengo referencia، غادي نكليكي عليها. غادي يطلب لي عاوتاني باش ندير ال DNI ديالي. ملي غادي ندير ال DNI ديالي غادي يطلب لي يعني la fecha de caducidad. الناس اللي عندهم ال NIE ما عندهمش ال DNI español، عندهم فقط غير ال NIE، ما غاديش يطلب لهم fecha de caducidad، غادي يطلب لهم número de soporte، هذاك اللي كيكون الفوق مكتوب بدي ب او، هذاك هو ال número soporte اللي خصكم تدخلوا نتوما. اللي عنده ال DNI غادي يدخل يعني ال fecha d'expedición ديال caducidad، واللي عنده NIE غادي يدخل número soporte. غادي ندخل انايا التاريخ الصلاحية ديال ال NIE ديال ال DNI ديالي هنايا، وغادي نجي هنا وغادي ندير continuar. هنا غادي يعطيني باش ندخل ال casilla 505 ديال ال Declaración ديال 2024. انا درت Declaración في 2024، غادي يطلب مني منها، غادي يطلب لي باش ندخلها. الا ما درتش ال Declaración 2024 ما غيطلبش ليا ندخل ال casilla 505. Casilla 505 كتكون تما عندكم في ال Declaración ديال ال Renta، كتكون لتحت كتكون مكتوبة 505 و en face معاها كاين واحد العدد، هذاك العدد هو اللي خصكم تدخلوا هنايا. انا غادي ندخل هذاك العدد هنايا. وغادي ندير obtener referencia وغادي نكليكي هنا، غادي تخرج لي هذه هي ال referencia ديالي para gestionar renta، هذه هي ال referencia. غادي نشدها وغادي نقيدها ولا نصورها بالموبيل وتبقى عندي. وغادي تبقى عندي هنايا باش حتى مرة اخرى الا بغيت ندخل باش ندير شي حاجة في Agencia Tributaria، غادي نكتب غير هاد ال referencia وغادي ندخل، غادي ندير continuar. Vale، هنا عطاني يعني مجموعة يعني ال servicios disponibles اللي بغيت ندير. انا فقط غادي نمشي لهاد الاولاني، هادي servicio tramitación del borrador. انا فقط بغيت ندير declaración de la renta، غادي نكليكي على الاولانيه، كليكي عليها. Claro، هنا غادي يخرج ليا هذا ال cuadro هذا كيقول فيه ال renta ديال 2025. تيقول لي واش بغيتي تكمل في ال renta اللي كنتي كدير قبل، لان déjà انا دخلت وكنت كندير في ال renta، واش بغيتي تكمل بها او بغيتي دير nueva declaración؟ باش نشرح لكم، غادي ندير nueva declaración، غادي نكليكي على هاد nueva declaración وغادي ندخل. هنا كاينين المعلومات ديالي كاملين. Vale، هنا كاينين المعلومات ديالي كاملين. كيطلبوا لك ال NIE ديالك، السمية والكنيه، وكيقول لك واش casado ولا soltero، وكذلك الزوجة ديالك كيطلبوا لها ال NIE ديالها او ال DNI والسميه الكنيه، واش casada ولا soltera. وهنايا الاطفال، بالنسبة اللي باغي يدخل الوليدات ديالو في عملية ديال ال declaración de la renta، غادي تجي هنايا también hijos mayores de edad sobre los que se constituye او hijos menores de edad. اللي عنده ولاد قل من 18 سنه، غادي تجي لهاد ستيلو، غادي تكليكي عليه وغادي تدخل الوليدات ديالك. هنايا غادي دير السمية والكنية ديالو، ال NIE وال DNI ديالو، تاريخ الازدياد. هنا واحد النقطة مهمة جدا، ملي كتكونوا تدخلوا الوليدات ديالكم، كتجيو لهنا كتوصلوا vinculación، غادي تكليكي عليها. كاينة A، كاينة B، كاينة C، كاينة D وكاينة E. بالنسبة ل A، إلا كنتم مزوجين وعندكم وليد وعايش معاكم أو عندكم وليدات وعايش معاكم، ديروا ال A. B، hijos del primer declarante si no conviven con el otro progenitor، بمعنى الولد ديالي انا ومعايش مع امه، بمعنى انا مفارق، عندي ولد عايش معايا انا ولكن معايش مع امه. C، hijo del cónyuge si no conviven con el otro progenitor، بمعنى انا مزوج واحد السيدة وهذيك السيدة عندها ولد، وهذاك الولد عايش معنا حنا، ما عايش مع باه. Vale، هادي C. D، هنا D كيعني بان واحد ال pareja مفارقين وعندهم la custodia compartida، بمعنى ان عندهم ولد كيعيش واحد الفترة مع باه وكيعيش فترة اخرى مع مو، هذه هي يعني la custodia compartida، غادي دير D. غادي تجي ال E، hijos del cónyuge si también conviven con otro progenitor. هنا كيعني بانك انت الا كنتي مزوج واحد السيدة وهذيك السيدة عندها ولد، وهذاك الولد كيعيش معاكم نتوما واحد الفترة وكيعيش مع باه واحد الفترة اخرى، كدير ال E. وفي الاخير كتجي هنايا وكدير aceptar. Vale، وكدير aceptar وكدير aceptar وكتدخل، كيطلع لك ال borrador ديالك. هذا هو ال borrador ديالك، لكن حنا ما غاديش نعولوا على ال borrador. ال borrador يعني معلومات اللي عند Agencia Tributaria، كاينين معلومات اخرى اللي ما عندش Agencia Tributaria، بمعنى الكرا. هذا الفيديو هذا درته فقط الناس اللي باغيين يدخلوا الكرا declaración de la renta وما عرفوش منين يدخلوا الكرا. ملي كنجيو هنايا suma، ها هي هنايا suma deducciones autonómicas، هنا هاد البلاصة هادي، وكنكليكيو هنا كيخرج لنا هنايا las deducciones autonómicas، يعني المنطقة اللي عايش فيها نتايا، المنطقة اللي عايش فيها نتايا يعني التخفيضات اللي فيها. كندخلوا من هاد البلاصة او كندخلوا بلاصة اخرى، كنرجع resumen هنا وكنقول لكم هنا نمشيو ل apartado declaraciones. هنا كاينين declaraciones كاملين، يعني las deducciones كاملين اللي كاينين declaración de la renta. لكن ملي كنبغيو ندخلوا الكرا ديالنا كنمشيو deducciones generales، كنبداو بهم هما الاولانيين وكنكليكيو عليها deducciones por obtención de rendimiento de trabajo por alquiler de vivienda، وكنكليكيو عليها كتطلع لنا هاد ال page هادي باش نعمروها. هنا اش تيقول لنا؟ خصنا نقراو هادشي كامل. Deducción por alquiler de la vivienda habitual. Aplicable solo para contratos de arrendamiento celebrados con anterioridad al 1 de enero 2015. بمعنى انك انت اللي عايش في منطقة لا خصكم تعرفوا، اللي عايش في منطقة لا ريوخا عايش او عايش في اسبانيا كامله، يعني هاد ال deducciones generales، عايش في اسبانيا كامله، باش نطبقوا عليك هاد deducciones ال nivel estatal، ال nivel يعني ديال اسبانيا كامله، خاص ال contrat ديالك تكون قبل من 1/1/2015. الا كانت عندك ال contrat قبل من 1/1/2015 نطبقوا عليك تخفيضات في الكرا. هذا بالنسبة لاسبانيا كامله. انا ما عنديش ال contrat قبل من 1/1/2015، ما غاديش يطبق عليا هاد الكرا هذا. donc اشنو غادي ندير؟ غادي نرجع وغادي نمشي ل deducciones autonómicas، المنطقة اللي كنسكن فيها، ونشوف واش عندي الحق يطبقوا عليا يعني تخفيضات في الكرا وترد لي Agencia Tributaria واحد القدر ديال الفلوس اللي كنت كنخلص انا ديال الكرا او لا لا. غادي نعاودو نرجعو apartado declaraciones وغادي نمشيو ال deducciones autonómicas، يعني على حساب المنطقة اللي كتسكن فيها نتايا. ها هما deducciones autonómicas وغادي نكليكي عليها، غادي تخرج ليا مباشرة la comunidad autónoma اللي كنسكن فيها. انا كنسكن في la comunidad autónoma de La Rioja، بحكم ان عاطي العنوان وعاطي كل شيء غادي يطلع ليا مباشره، غادي نكليكي عليها. اللي ساكن مثلا في كاتالونيا غادي يطلع ليه كاتالونيا، اللي ساكن في اندلسيا غادي يطلع ليه اندلسيا، اللي ساكن في فالنسيا يطلع ليه فالنسيا، في مدريد كذلك. المهم على حساب العنوان اللي عندك نتايا غادي يطلع لك la comunidad autónoma، غادي نكليكي عليها. هنا كاينين يعني التخفيضات كاملين اللي في la comunidad autónoma de La Rioja، لكن حنا غادي نقلبوا على الكرا. فين كاين هذا الكرا هذا؟ غادي نقلبوا على الكرا فين كاين. غادي نزيدو نهبطوا لتحت، غادي نزيدو نهبطوا لتحت، نقلبوا على الكرا هنا، نزيدو نطلعوا. فين هو por arren؟ ها هو هنايا، تخفيضات por arrendamiento en vivienda habitual para contribuyentes menores de 36 años. في la comunidad autónoma de La Rioja اللي كنعيش فيها، الناس اللي كيخلصوا الكرا يطبق عليهم، يديروا عليهم، يعني يردوا ليهم على قضية الكرا فقط اذا كان العمر ديالو قل من 36 سنه. هذه في la comunidad autónoma de La Rioja. comunidad autónoma اخرى ما كاينش هذا الشيء، كاينين حاجات اخرين. المهم حنا غادي ندخلوا وغادي نشوفوا يعني كيفاش نعمروا la casilla ديال الكرا. غادي نجيو لهذا ستيلو هذا وغادي نكليكيو عليه. هنا deducciones por arrendamiento de vivienda por menores de 36 años. غادي هنا importe، شحال خلصتي ديال الكرا؟ غادي ديرو هنايا، خلصتي مثلا 8500، غادي ندير هنايا. غادي نجي هنايا، هنا كاتبين لك si la vivienda está situada en uno de los municipios. الا كنتي كتكون في واحد ال pueblo غادي هنايا وغدير الكود ديال ال pueblo، مثلا غندير هنا 12. غادي نجي هنايا وغادي ندير NIF او NIE او DNI ديال مول الدار، مثلا غندير vale، bien، OK. غادي نجي هنا وغادي ندير DNI ديال مول الدار، وغادي نجي هنا وغادي ندير aceptar. فقط غادي ندخل la cantidad، شحال خلصت في العام، وغادي ندير DNI ديال مول الدار فقط، وغادي ندير aceptar. vale، ملي غادي ندير aceptar، ملي غادي نرجع انايا ال resumen declaración، ملي غادي نرجع انا لهنايا هنا ديال suma deducciones autonómicas، ما غتبقاش ليا zéro، غادي نلقى بانهم راه غادي نلقى واحد العدد، راه غيردوا ليا مثلا 500 الاورو او 600 الاورو او 700 او 800 على حساب la comunidad autónoma اللي كتسكن فيها. OK، هذا العدد ديال zéro ما غاديش يبقى. علاش انا عندي عدد zéro هنا؟ لانني انا ما كاريش، انا عندي الدار ديالي وما كاريش وما كنخلصش الكرا وما دخلتش الكرا ديالي. vale، هذا هو المهم جدا. ملي كندير هادشي كامل هنا كنجي وكندير presentar declaración. هنا ملي كندير présenter déclaration، صافي راه غادي ن présenter ال déclaration ديالي. غادي نجي هنا وغادي ندير acceptar، وغادي ندير continuar، وغادي ندير conforme، وغادي ندير firmar y enviar. Vale، ملي كندير firmar y enviar هنا، صافي راني présentيت ال déclaration ديال ال renta ديالي. راني دخلت ال CURP فهاد ال déclaración ديال ال renta و présentيتها ال Agencia Tributaria. اخواتي، اخواني، الى عجبكم الفيديو ديروا واحد ال like، تابونا معنا في القناه. احبكم، دمتم امنين.